عدد طعام اليوم المعتاد. أين هو السؤال؟ أين هو السؤال؟ عدد طعام اليوم المعتاد، وين السؤال؟ اكو سؤال؟ لا لا، واحلى شيء راح يقول لي عيده عيده. عدد طعام اليوم المعتاد، احنا نقول عدد طعام اليوم المعتاد، هذا يعني حتى تفكرون. لا تجيبون اجابات بالطعام اليوم المعتاد اللي نحن ناكله يوميا. شنو السؤال؟ السؤال لا راح يجي: سمي اشياء تعملها النساء العراقيات ايام زمان ولها علاقة بالطعام. يلا كبس يلا. خبزون. يخبزون، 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 خطأ. يخبزون، ما هو هذا طعام يومي معتاد. اكو واحد اكو بالكون ما يخبز.